قوي كوكاكولا، حر كوكاكولا orange. شوفوا والله، استنوا ثانية واحدة بجد. شوفوا كل فنان حصل معاه الموقف دوت بسبب ان ال speakers دي المفروض تكون مدفونة، ليها مكان على المسرح مدفونين عشان المطرب ما يقعش، لكن للأسف المنظمين عمرهم ما بيتعلموا، لكن عادي ما يقع.